لما جئتني بعد أيام الهرب ومتاهات الفراغ، كنت أنظم من أضلعي عقدا أو قيدا لا يخلصني منك أبدا، وأبدا لا أهم بالرحيل منك إلا إذا ماتت الزهرة في فؤادك. أنا التي أقررك عمرا خالدا بشجاعة، نحن اللذان لم يقدر ظرف المكان عن حبسهما، ولم تجرؤ المسافات على إيقافهما، مثل الرياح في تقلبها على مساحات الأرض صرنا، وكل من سوانا محض خرافة. عندما أدركتني أيها المنتظر، جعلت من اسمك معتكفا للروح، أتلو فيه صلواتي على الرب، يهيئ لنا من الصبر موعدا لا يعترف بالانتهاء أو النهاية.